جرانيت بقى، على سراير، على سراير صحاره، على سراير كابوتيني، على كله. تمام. مثلا السراير الفرضاني اللي زي كده ممكن تشرحها لنا بالتفصيل لو سمحت؟ عايزك تركزي في الشريحه بالعرض والشريحه بالطول. مفيش مشكله. تمام. دي اللي بالطول اللي معانا ودي اللي بالعرض. تمام. ماشي. ده هنا المتر دوت. تمام. ده المتر ده؟ ده خشب زان. ده خشب زان. ده خشب زان والفخذ بتاعه زان. ده زان احمر. اتفضل. بالسلك دوت. تمام. لون الخشب بتبقى محمر عشان بيبقى فيه منه زان ابيض. تمام. تمام كده. الزان الابيض هتلاقي الفخدين بتوعه متمسمرين في بعضيهم. تمام. لكن الاحمر ده مش بيعدي منه الفخذ. تمام. تمام. دوت بيعمل 1500. 1500 السرير الصغير. المتر. 120 بتاعه اهو. ده ال 120. 1600 دي اسعار نهائيه. ب 1600. 1600 واسال عليه برضه وانت جاي. تمام كده اهوت. تمام. وكله خشب تقيل. خشب زان. خشب زان احمر. تمام. تقيل. تمام. اتفضل. تمام. واسال عليه في السوق الزان الابيض بتاعه ب 2000 جنيه. كل ده بالملل. كل ده بالملل. صح كده؟ اي سرير معاه ملته. اي سرير معاه ملته. تمام. اتفضل. ده برضه كابوتونيه. تمام. ده زان فوق وتحت، يعني الشباك الصغير بتاعه في قلب زان. تمام. تمام كده اهوت. تمام. فوق 500. حصل. تمام. هو زاد حاجات بسيطه بس. تمام. المتر بتاعه دلوقتي عامل 1600. 1600 ده المتر بتاعه. المتر بتاعه. ده الكابوتونيه. كابوتونيه ايوه يا استاذ محمد. 1600. تمام. 120 عامل 1700. وال 120 1700. 1700 وال 150 بتاعه 2500 عشان خاطر القناه نحسبه 2200. وال 150 2200. تمام. اسال بقى على 150 في السوق هتلاقيه ب 3000 جنيه. تمام. ده بالنسبه للكابوتونيه. ده بالنسبه للكابوتونيه. طب بالنسبه بقى للدورين؟ ابو دورين المتر دوت ده زان احمر عامه. تمام كده اهوت. تمام. الزان الاحمر ده ما بيتحطش على الاسترتش برضو. ايه، عايز المتابعين تركز في الحته دي. تمام. وهتلاقي الفخدين بتوعهم متمسمرين في بعض. تمام. الزان الاحمر ده كل فرده خاصه بنفسيه. تمام. عشان المسمار مش بيعدي منها. تمام. المتر ده 3800. 800 عشان خاطر القناه. تمام. بالملل. وال 120 السلم بالترابزين هنحسبها 4000 جنيه. بالملل. صح كده؟ تمام. قاس ايه عندك؟ في 80 سم. ايوه. بدورين، في متر. تمام. بدورين، في 120 بدورين. تمام. بس كده. والكابوتونيه عندك مقاساته ايه؟ الكابوتونيه عندي اللي هو السراير الكابوتونيه المبطنه 120 150 160. 120 150 160 صح كده؟ تمام. في حاجه زي كده اهو. تمام. ده الشريحه بتاعتي ده 150. ده 150 بتورث لاجيال عامه. تمام. 150 دوت. تمام. بيعمل 2200. 2200 بدل 3000 جنيه، مش هنقول 2500. برضه خشب زان. تقيل. تمام. دي حاجه بقى زي الكابوتونيه اللي احنا اتفرجنا عليها، بس طبعا خامه تختلف نهائي. تمام. ده الكونتر المصري بتاعنا احنا. تمام. يعني ممكن تمسك السير تقلبه كده. اتفضل. ده كونتر. كونتر. ايوه. زين اهو. تمام. امسام كلها. تمام. هنا المتر عامل 1800. المتر 1800. تمام. ال 120 هنا اهوت عامل 2200. وال 120 2200 عشان خاطر القناه هنحسبه 1700 و1900. 1700 و1900